مبروك على الصدارة. من يتكلم؟ الله يبارك فيك. اخوك وليد نصار. تدري انت هو عارف مثل الخميس. اول شيء مؤيد عرفنا خليج 10 ها. ابو نواف، انا طبعا مع احترامي حق القلعة الصفراء حق نادي القادسية ودار نادي القادسية، بس انا اقول ترى الوان الابيض ترى حلوة عليك. يعني نتمنى ان عقدك يمتد. نعم، مرة القادسية يعني. انا اتمنى عقدك يمتد سنوات مع نادي الكويت، للامانة يعني البصمة اللي تركتها الموسم هذا خاصة في ظهور الناشئين يعني خطوة جريئة كانت، ودائما انت يعني عندك الحس التدريبي، وقاعد نشوف يعني حتى بناء الفريق الثاني اللي افتقدناه يمكن سنوات. للامانة اقول يعني شغل واضح في نادي الكويت المراحل السنية، حتى اخوي الدكتور احمد عبد الحميد يشكر عليه. طبعا انت امتداد لهذا العمل، للامانة يعني اعطيت الفرصة حق اكثر من ناشئ للعب بالفريق الاول، وشفناهم هذا الموسم في موسم صعب، وشفنا يمكن المنافسة لنهاية الموسم، خلينا نقول لغاية الاسبوع الاخير موجودة المنافسة ما بين الفريقين. فاتمنى لك التوفيق يا ابو نواف. شكرا استاذ، شكرا حبيبي، الله يسلمك. تستاهل يا ابو نواف، ونقول لك.